ارواحوا نوريكم مليون ونص جزائرية شتوكلكم في الترك. نبداو بالكامبي اللي هي بطاطا يطيبوها، après يحلوها، يزيدوا لها الفرماج وكسيليها سيدتي، ومن بعد نتوما تختاروا تزيدوا لها من الفوق زيتون، cornichon. انا ما عجبتنيش بزاف، كانت normale، ما واوتنيش. وهنا نوريكم في الترك كيفاش شابه. ودروك جا في قلبي البابا شغل على اسلوب المسلسلات التركية من تخرج مع البطل. وزدت شريت واحدة انانا بالتشيكولا. انا تبالي انانا ناكلوها وحدها خير، التشيكولا كاع ما جاتش. تعرفوا اليوم كي البحر كان bien glacé، كان يقلع الغمة. من تم هودنا الشارع تقسيم، مشينا فيه، المشية فيه بزاف شابه، ورحنا للقلاطه باش نسيو سان سيباستيان. السان سيباستيان كيما قال لك سيدي المواطن ناكلو في بلادو. بصح على بالكم جماعه، مين دختها حسيت روحي jamais كليت سان سيباستيان، بزاف بنين. وبالمليون ونص تاعنا زدنا جبنا حبان noix de coco، كاع ما عجبتنيش. على بالكم قلت كيفاش داير، شفتوا القش الحوايج مين تغسلوهم الماء تاعهم واحد هو وياه. وزدنا رحنا تقهوينا في القهوة اللي داروا فيها هذاك المسلسل تاع حب عامه، حوجي انا c'est romantique، كمال ونيهان وكاع حيا عليا وصاي. وزدت سيت هذا البرجر مشمغ، هذا جماعة غمني في قلبي. شفتوا بغوريا تبغوا تسكتوا تغمسوا لها الخبز في الشوربة وتمدوها له كيما هكا. الصرف اللي بقى لنا كلينا به طبسي تاع رز، هذا vraiment عجبني surtout مع الكاتشب وكاع. وهكا كملنا مليون ونص تاعنا.